أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وإن وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله أكبر وما
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين.